السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شلون الصحة؟ ان شاء الله بخير. طبعا هذا المقطع للي طلب مني او يحكي علي يقول لي انت كذاب وشلون يطب الحصيني او من ياها فتحة. هذا المقطع يقول لي انت كذاب، اشكرك ورحم الله والديك وجزاك الله الف خير. اللي يقول لي من يطب الحصيني صور لنا المقطع. اول شيء انا السياج مالتي هذا مثل ما جاي يشوفونه تشنكو واقع. هذا وين يعني من انا هاي خشبة، يعني هاي ابسط حل. هو الحصيني ترى اكبر نغل، يعني هاي من انا هاك باوع لي اياها، هاي منها فتحة، هاي اول وحدة حج حلو، وهاي من انا الثانية، وهاي الثالثة. يعني اذا اريد يطب ترى الحصيني طبته مو صعبة. هسه راح اشوفكم بعد فتحات. يعني هاي من انا، هاي الثالثة، هاي همات فتحة من انا، هاي من انا همات يقدر يقموز ويطب. هاي من انا همات فتحات، هاي من انا باعوها همات هاي فتحة. يعني انا شو اسوي له؟ ومن يقول مو هاي الفتحة اللي بيها الحصيني. والله شو كان هي بيها شي. خلنا نشوفها. طبعا انا اول مرة اجي اشوف الفتحات. خلنا نشوفها وارجع لكم ابقوا وياي. وهاي الفتحة شفتها بس بظهرنا عالم ما اقدر اشوفها، بس ان شاء الله هسه الحارة، يعني طبعا الظهر من هي العصر ان شاء الله. العصر اروح لهم واشوف شنو هاي ورا هاي الفتحة اللي بيها وصاخة او شي، اشيلها وانظف مكانها. وهسه يبين هنا الحصيني او مو هنا. وهاي الفتحات عندنا تعالوا شوفوا، يعني يقدر يطب من الجيران. هاي الفتحات هم باعوها شكبر الفتحة، حرام تطبب مو حصين هاك باعوه. هاي كلها فتحات. هذا من هنا سياج همات واقع، يعني يقدر من ما يعجبه يطب. ترى مو صعب طبته. يعني هذا المقطع نزلته للشباب اللي يقولون انت كذاب وشلونك الحصيني ونزل المكان اللي يطب منه الحصيني. يعني شو انزل لك؟ هاك باع المكانات، شو انزل لك اكثر من هذا؟ باع الفتحات 6000 الف فتحه، يعني يقدر يطب باع الفتحات كلها هاي. يعني من ما كان يقدر يطب. هو الحصيني ترى اللي ما شايفه لو مكان يعني شكل لك هالكبره يحشر نفسه ويفوت منه، لان هو ضعيف. يعني هاي اكثريتها كلها فتحات. يعني شلون هسه انا متاني هسه ذابين ذولا بلوك هذا وانا بلوك ورايا. لان هذا السياج انا قبل ما حد كان يعني راد يسيج. يعني جوارين منا عندنا يابا تعالوا سيجوا سياج ما قبلوا، ومع العلم انا مو يم السياج. منا انا همات نفس الشيء يابا سيجوا. قمت انا من فلوسني، يعني من الفلوس مالتنا الخاصه سويت هذا السياج، لان هو الستر انه همات مو لاي احد. هسه من وقع اني يعني ما اسوي، انا ظل يوميا مسوي سياج على حسابي ويوقع وذاب لي كرمت فلوس. فهذا الرجال هسه هذا بلوك ذب خلف الله عليه يريد يبني، قال لي بس شيل السياج. قلت له شو وقت ما تريد هذا البلوك مثل ما جاي تشوفونه. قال لي بس شيل السياج. قلت له شو وقت ما تريد تبني او تحضر نفسك للبناء قل لي انا هذا السياج كله اشيله. وهنا همات كذلك همات قلت لهم قالوا احنا مسوين شجر، هاي شجر من هنا فما عندنا شيء بين. قلت لهم ماشي انا راح اشيل السياج واي شيء تنباقون اي شيء بعد هو راح يصير مكان مفتوح، انا ما مسؤول عنه وما الي دخل. خلاص لان انت لو يقول لك لو صاحبك حلو لا تاكله كله، فهم مو اكلونه كنا ياكلونه بالعون ورحنا. وذن الفتحات قدامكم. يعني شو تتوقع من يطب الحصيني؟ رحمة لابويك ما تقول لي ايش تتوقع من يطب. هاي مو هاي عمت عينه هذا البرج هسه فرغ، وذاك الثاني همات نفس الشيء. قفص الثاني همات فارغ. يعني اول شيء يا قلبي انت اول شيء تحياتي لك ومن اخلاقك الطيبه هاي واخلاقك الحلوه ان تقول كذاب. اول شيء انا ما مجبور اكذب عليك على مود مقطع يصعد او قناه تصعد. ترى القناه تروح وتجي والمقاطع تروح وتجي هوش، واحنا مو طبعنا ان نكذب على مود مقطع يصعد. يعني انت شفت الفتحات قدامك ويقدر من يطوب من 6000 الف مكان، فما مجبور اني اكذب عليك يا بعد عمري. وتحياتي اليك وتحياتي لكل واحد
قال انت كذاب، وتحياتي للناس الطيبين واخوتي، تحياتي المتابعين. تعال شو تريد تقول؟ شلون؟ قناة بابا. شو تقول لهم؟ قلت لهم احبكم هواية واشتركوا قناة بابا. تقول لهم احبكم وهاي واشترك بقناة بابا. اعطيني بوسه. عافية ابو وليدي. طبعا هذا وليدنا الصغيرون الله يخليه، هم مات مصيبة. ايش جاي تصور انت صار لك ساعة؟ شو تسوي؟ شو تقول؟ شلون كنت تصور بالتليفون؟ عمي قلت لهم شوفوا هذا القفص فارغ. شلون؟ شو تقول لهم؟ قلت لهم عمي هذا فرع فارغ، ما احنا حمامات سويناه بذات سويناه. هذا القفص فارغ ما فيه حمامات؟ ايوه لهم عمي سويناه. سويت القفص؟ والحمامات ذنيك وين راحن؟ وين؟ حمامات إيه؟ كان وين راحن؟ من اكلهن؟ الحصيني؟ منو؟ ها؟ منو؟ يلا سلام باي باي. باي باي. يلا باي باي قولهم احبكم. لعبتم هواية برا عليكم. يا كلب. وهسه قبل شويه بعرها بكلمه تجاوز، هسه شو راح تقولهم؟ قلت لهم عمي اسف بعد ما اسويها. اسف وبعد ما تسويها وعد سوي لهم باي باي. باي باي. انطيهم بوسه. باي باي. يلا بوسهم يا يابا. طبعا شباب هذا المقطع اللي هنا وخلاص، وان شاء الله انزل لكم مقاطع حلوه وجديده، وراح اسوي لكم مقاطع لان راح اصعد للسطح اغير ديكوره، خلاص اطلع مو سطح ضيم لهنا وخلص المقطع. وفي مال الله تحياتي لكم.